الا كان عندك الدوش بحالي فيه طواليط ودوش في نفس الوقت، غير ديري ليه هاد الالومنيوم والله ما تندمي. علاش بغيت نبارطاجيها معاك؟ حيت فكرة زوينة. بالنسبة لهاد الدوش راه متواضع، ولكن فيه واحد الافكار اللي غادي تنفعك الحبيبة ديالي. بالنسبة كما قلت لك الدوش عندي فيه غير الطول، وكان اللي دخل يتوضا او لا يدوش كيرجع الدنيا كاملة كتولي عامرة ماء، وراك عارفه على قبل حتى الوليدات. اما دابا ارتاحيت الحبيبة ديالي، نقطة ديال الماء ما كتكونش عندي في الطواليط، اعزك الله. شكون بحالي ما كيبغيش هذاك الماء يبقى يشوفو؟ راه كل ساعة تبدا كاع النهار كنت هازه الشيفون ديالي وكنمسح اولا الجفاف ديالي، واخا الوليدات مساكن راهم ملي كيدخلوا يعني كيحاولوا ولكن ما كيعرفوش، ديما الماء كيبقى. ولكن ملي قسمته بهذا الالومنيوم اولا فرقته تهنيت، راه واخا نكون هازه الماء بحال هكا كنغسل هذا الالومنيوم كنغسلو، الماء ما كيخرجش على برا في مرة، حتى انا كنخرج كنسيق عاد كيكون الماء، يعني ديما كتكون عندي القضية ناشفة. لدرجة انني راه ما كنديرش البنات الصنداله كاع عندي في الطواليط، كتكون نقيقيه مجفه، كيكون عندها دوك الطابيات، الماء ما كاينش. يعني يا اختي اللي بغيت نقول لك، ملي كيكون شي واحد كيستعمل الدوش الماء ما كيكونش عندي انا على برا كاع في مرة، كنكون مرتاحة. وكتشوفي معايا ديك البلاستيكه اللي الفوق انا درتها وما درتش الالومنيوم من الفوق، ما غطيتش بها البنات. علاش؟ على قبل الاضاءة ما غاديش تكون عندي، غادي تكون الدنيا مظلمة. انا اكتفيت غير بهذيك البلاستيكه كتباع عند موالين اللي كيبيعوا البيشان، كتكون transparente وكتكون كتبين، كتكون زوينة وحتى رخيصة، يعني راها رخيصة كاع بزاف كنت خديتها. انا غادي نقول لكم كي دايرة ديك البلاستيكه باش تقدروا تفهموها. هذوك البلاستيكات اللي كيبيعوا دابا كيبيعوهم كيحطوهم يعني في فوق البلاكارات، كتكون هي شوية قاصحة وفي نفس الوقت راها تتبين، وكاين اللي كيحطها حتى كيديرها بحال القلع، راها غير رخيصة البنات، كتباع عند موالين البيشان، ما دايرة شي ثمن اللي هو غالي. وكما قلت لك نفعاتني كاع بزاف، رانا خديتها هاد العام هذا اللي كان البرد، عرفتي انا فاش جبتها وليداتي ولاو كيتسابقوا على الدوش، عرفتي كتسخن كما قلت لك غير بالبخار، ما كنديرش البوطه كاع، راها صعيبة. الناس اللي كيكونوا دايرين بحال البلاستيكات وكيبقاو يسخنوا بالبوطه راها صعيبة اختي الحبيبة، غير بالبخار تكتفي وتردي البال، وزويونه يعني عملية. وبالنسبة للبنات غادي نقول لكم حتى هذا بانيو هذا اللي كاين ديال الدوش، هذاك البيض اللي كيكون في الارض، حتى هو الا كنتو غادي ديروه غير بلاش الحبيبة ديالي، اصلا راه ما بقاش، ما كاين ما احسن من تخلي اختي simple زليجات وتخلي غير هذيك القرقره اولا القادوس فين كيمشي الماء. راه واخا تشوفيه بحال هكاك صغيور، حتى هو كيشد البنات اتساع، يعني حتى هو كيشد l'espace ديال الدوش. وبالنسبة لهاد الشبيكه حتى هي عملية وزوينه، غنقول لكم علاش. فيها دوك التقابي، يعني ملي كديري شي حاجة فيها الماء كيبقى ديما كتقطر الماء البنات، راه كيدير الريحة، راه سبحان الله. واخا الماء تما ملي كيبقى حاتل كما كنقولوا ولا حاصل في شي بلاصة، كتبقى ديك الريحة ما كتكونش زوينة. وبالنسبة لهاد الزجاجات حتى هما نفعوني، يعني زويونين، نظمت فيهم كاع داكشي اللي كيكون كيخصني. وبالنسبة باش شاداهم راه كيتباعوا عند droguerie البنات، حتى هما ما كيصديوش، راه هنا راه شربتي راه المدة هادي باش انا دايراهم وما صداو ليا ما حتى شي حاجة. ملي تبغي تدخلي شي حاجة عندك للدوش ضروري اختي ما تكونش تصدي، راه بعض المرات كنشريوهم ما كدوش عليهم سيمانه حتى كيتصدى لينا كلشي، راك عارفه كيكون البخار كتكون الرطوبة. هذاك الشيء علاش ملي نبغيو ناخذوا شي اكسسوارات اولا شي حاجة ضروري نعرفوا ال qualité ديالها مزيانه، اللهم تشريها شوية يعني كتكون بالثمن وما تصداش لك، ولا كتشري راه عند رخصه تخلي نص، راه كل مرة كنبداو ندخلوا حاجة ولكن كتكون باينة غادي تخسري. اما دخلي البلاستيك ولا دخلي اختي هاد ال inox هذا اللي كيكون زوين. البنات شكون بحالي انا راه كيعجبني نسيق ونحك بال produit ديال الماكينة، كتخلي واحد الرويحه غزاله. وشوفي معايا هاد المنظمة حتى هي راه كنخوي عليها الماء، نخوي عليها جافيل وكتبقى هي كما قلت لك. المدة عندي ما هي عام، ما هي عامين، ما هي 3 سنين، يعني المدة طويلة وهي عندي باش زوينة كما قلت لك، ما تصداتش. هي راه طاحت لها واحد كما كنقول واحد الجعبه ديالها، ولكن باقا هي اختي ملي كتغسل كتولي كتشعل بحال اللي يلاه خديتيها. نافعاني البنات، انا لاش كتنفعني؟ كنحط فيها اختي، كنظم فيها داكشي ديال les produits ديال جافي، ديال ماكينة الصابون، ماكينة المواعن، يعني كلشي كنظمو تما. وشوفي راه كتولي كتشعل البنات. هنا راه غير بغيت نقاد هذاك الشيء اللي عندك التخربيق ديال مواد التنظيف، هذاك الشيء علاش كنمسحها. اما الا كنت بغيت نخليها راه كتنشف غير بوحدها، كيضرب هذاك البريده كتصدق ناشفة. اما هي ما كتصداتش ليا اختي الحمد لله، كما قلت لك غير واحد الجعيبه اللي طاحت ليها كتعطي. الا خليتيها يعني ما غسلناهاش بزاف ضروري كتعطي واحد بحال الشكل ديال الصدا، ولكن راه une fois كتحكيها كتولي كتشعل بوحدها. علاش كتعطي داك اللون؟ حيت كنحط فيها بعض المرات كيكون الماء، بعض المرات كنحط فيها داك ال produit هو كما قلت لك فازق، هذاك الشيء علاش. اما هذوك الاكسسوارات ديال الاخرين ديال الفوطه ديال ال peignoir وتا ديال ال papier hygiénique اولا ديال هذوك ديال شتات السنان، وتقولي اختي كنغسلهم بالتيد بجافيل ما كيتصداو ما حتى شي حاجة. علاش؟ هذيك المنظمة بوحدها اللي كتصدى كما قلت لك ديما كنبقى نحط فيها شي حاجة كتكون فازكه وماشي الصدا، يعني الشكل ديال الصدا ملي كتحك ما كتبقى فيها حتى شي حاجة، كتولي كتشعل. وهنا دزت اختي حتى لهاد جهة المراية وهداك lavabo حتى هو حيدت عليا كامل هداك الشيء البنات اللي ما بقاش فيه واللي ما بقاش يتستعمل، وحتى شي ديكورات البنات راه بعض المرات خاصنا نحيدو وكنغمضوا عويناتنا، كتعجبنا شي حاجة كنقولوا لا بلاتي لا هاد المرة ونحيدوها، غير غمضي عويناتك وحيديهم. راك ملي كتحيدي داكشي اللي ما كيبقاش لايق راه سبحان الله كتحسي بواحد الراحة النفسية لا توصف. راه حنا بعض المرات كنبغيو نخليو شي حوايج اللي ما لايقينش، غير حيديهم عليك اختي، راه كيجمعوا غير الطاقة السلبية. راه كما قلت لك غتحيدي الحويجات اللي ما عندك ما ديري بيهم، ماشي غير في الدوش، حتى في الكوزينة، حتى في البيوت عندك، حتى في البلاكار ديال الحوايج، غير غتحيديهم كتحسي بواحد الراحة ما نقولش لك. راه ملي كيكونوا شي كيزيد على شي راه انت اللي كيكون عندك اختي الشقة كتير، وانت ملي كتبغي تمشي طوي هذاك البلاكار كتمليه. شوفي خلي غير الحاجة اللي كنستافدوا منها والحاجة اللي كنكونوا باغيينها، ما كاينلاش الحاجة ما كنلبسوهاش كتبقى مطويه كيبقى يدور عام على عام. كما قلت لك الحبيبة ديالي راه كتجمع غير الطاقة السلبية، وملي كتحيدي عليك هداك الشيء كامل وكتخلي دويرتك فيها هداك الشيء اللي انت باغا، كتحسي اختي بواحد الراحة لا مثيل لها. متفقين معايا البنات ولا لا؟ وشكون اختي اللي دايرة هذا الالومنيوم وحتى هي مرتاحة، وشكون اللي دايرة الزاج وعاجبها اولا مكرفصها؟ كما قلت لكم الزاج راه غير كيكرفص وكيدي غير كل مرة انت كيديك صحيحتك، كل مرة خاصك تحكي. وبالنسبة للبنات اللي دايرين هذا الالومنيوم، الا كنتو دايرينو هاد البلاصة اللي كنخرج منها الماء هنا، البلاصة الوحيدة اللي شوية كما كنقولوا كتعذبني في الدوش كامل ملي كنبغي نحكو هو هذا الماء كنبقى ندفع فيه. يعني البلاصة ديالو الصحيحة هي خاصها تكون تجي هذيك البلاصة اللي محلولة، خاصها تجي في القنت اللي ليها، يعني ما خاصهاش تجي عندي هنا، يعني البلاصة الميل اللي خاصها تكون. ولكن انا غنحاول نكبرها شوية. وشكون بحالي اختي في الاخر في اي تسيقه في الظهر في الدوش، كما قلت لكم انا راه كيعجبني ال produit ديال الماكينة، كنبغي كنحك اختي بهذاك ديال السائل اللي كنصبنوا به الحويجات، هذاك اختي كنحك به فيه الرغيوه، كنحك به كتبقى الريحة غزاله. وملي كنسالي اختي كاع في مرة كندير حتى produit عاوتاني ديال نيت الماكينة ديال الحويجات، هذاك اللي فيه الريحة ديال التشليله الاخرى حتى هو كنشلل به، كتبقى الريحة غزاله فنه. بلاش اختي ملي كنكثروا جافيل راه ما كتكونش البنات ريحه زوينة، كتحكي بجافيل متابقه معاك وديري التيد ديالك متابقه معاك، غير هو وكان ما تشليش به في الاخر، حيت راه والله العظيم راه كتبقى واحد الريحة ما زويناش. قلبي ديما على الريحة اللي كتكون زوينة، هذيك هي الاخرى ديك التشليله. متفقين معايا الحبيبة ديالي ولا لا؟ وبالنسبة كما قلت لك ها هي اختي هذه هي البلاستيكه اللي دايرة في يامات البرد، راه كنستافد منها ديال بصح. اما دابا راه الحال سخون ما كنتسوقوش البرد لا حنا لا وليداتنا، ولكن يامات البرد كلشي كيولي قفقف، هي باش زوينة. وبالنسبة لبنت هذا ال poignée هذا كما شفتي راني قلت لك الحاجة اللي كتكون كتصدي وكتخسر راها كتخسر في البلاصة، هذا راه ماشي عملي راه ماشي زوين، يعني بالزبب بدا كيتقشر. ان شاء الله تنفكر دابا نعاود. ايوا ها انت غتشوفي معايا الارض شحال كتبقى ناشفة، راه ديما اختي عندي بحال هكا الحمد لله. ها انت كنحط الفيطه ديالي واخا يدخل الدوش واخا يتوضا ويدوش، يعني الماء ما كيبقاش عندي برا، يعني راك عارفه الماء برا ما كيعجبنيش في مرة. راه كنتخيل الا كانت في الطواليط انا فازقه كنتخيل الدار كاملة عندي مرونة وفازقه، يعني كنتخيل داكشي حتى في الزرابي. والحمد لله ملي درت هذاك الالومنيوم ارتاحيت من الماء. هذاك الشيء علاش بغيت ن partager معاك يقدر ينفعك. وبالنسبة للبنات ها هما الاكسسوارات اللي قلت لك ديال هاد ديال ال inox، هادو زويونين، هادو ما كيعرفوش اشنا هي الصدا. راك شفتيني غسلتهم وما مسحتهمش حتى نمسيح حتى نشفوا على خاطرهم، وعاد رجعت فيهم هذاك الشيء اللي كتشوفي. وما تنسيش تقولي لي اختي في التعاليق كيف جاك الدوش ملي قسمته. البنات تخيلوا كان محلول ودابا راني قاديته وقسمته ودرت ليه الالومنيوم. ها انت شوفي البيبان بجوج كيمشيو وكيجيو، غير هذا الباب اللي ما درتش فيه هذاك ال poignée كيكون شوية صعيب في الحلال، mais راه ساهل راه بالزربه كنجرو. وهنا غادي نوريك هذيك البلايصه اللي قلت لك فين كيخرج الماء. حاولي انت تقلبي فين كيكون الميل عندك باش ماشي تبقاي تشطبي، غير تخوي الماء والماء يمشي بوحدو. انا راه غنحاول ندير نكحزها، يعني هنا جهة ديال اليمين فين كاينه الصنيديله، اي اختي تما كيبقى الماء كيهبط. هذيك الصنيديله دايرة غير ملي كيجي عندي الطيب كيسولني على الصنداله، اما بالنسبة ليا حنا ما كنستعملوهاش. كما قلت لك الدوش راه هنا اعزك الله الطواليط راه ناشفة، والدوش رانا دايرة ليه هذيك الجليده ديال الحمام، غير ملي كيجي عندي شي واحد كيسول الساعة كيتفادى الصنداله، ملي كيلقاها ناشفة حتى هو كيفهم. ما كيبقاش يعاود يسولني على الصنداله فين كاينه. وتا لهنا كنقول لك شكرا بزاف على التعاليق ديالك وعلى حتى les likes ديالك، كنقول لك شكرا. وحتى البنات اللي كيقولوا لي راه انا دخلنا متابعين جداد، شكرا لكم بزاف، ليا الشرف.